Normalement 10، شوف maximum 10. لا دوكا في السبارة. ها هو ما يمنعش، يمنعش الرمقان تاع السبا دروك. هذا هو المقنين اللي نحبوه، اللي يجمع، هذاك اللي يفرق احنا ما نبغوش. بارك الله فيك، بارك الله فيك. هذيك يا عمر، كمل، هذيك هي. قلت كلمة زينة يا عمر، والله غير قلت كلمة شابه، والله غير قلت كلمة شابه يا عمر. صح، كلمة شابه، المقنين اللي يجمع. بارك الله فيك يا خويا. احنا ان شاء الله نطلبوا ربي سبحانه هذه الجمعية تلم كامل الناس. ان شاء الله. احنا درنا، عندنا اهداف صح، بصح احنا ال plaisir تاعنا كي نتلموا ونقصروا كاع كيف كيف ونخدموا يد واحده. بارك الله فيك، على الاقل نقدموا حاجة للهوايه هذه، هذا هو ال plaisir. اما الاهداف تاع المقنين يرجع وال chant والتغريد هذوك باذن لازم كامل الناس تتعاون، ماشي كل واحد يقول لك كل واحد يتكلم على هذا، لا لا. تحبس كاع الصياده العرب. بارك الله فيك. كاش اللي يزيد يصيد، راك مازالوا les noyaux شادين مازالوا. ايه، حبه وزوج، حنا هذيك حبه وزوج يا خويا باذن الله. ان شاء الله سلامة الله، ان شاء الله كامل جميع انساني، جميع انسان راه يسمع فينا يا خويا يحبس الصيد هذا، يحبس الصيد كاش عامين ثلاثه، نخلوا الجمعية ونخلوا خاوتنا اللي يبغي يعاون يا خويا، خلينا نستخدم، نديروا اللي علينا، نديروا اليد في اليد، طلقوا حبيبات، نسيو نحافظوا على المقانن اللي راهم قاعدين، الناس اللي عندهم مقانن تاع ال secteur نسيو نحافظوا عليهم. ما على باليش انايا نزيدو نشوفوا ناس خاوتنا اللي كيما نقولوا عندهم محافظين على la race يا خويا، يعاونوا خاوتهم هذو اللي لقموا، الناس اللي تلقم اللي عندها ال champ. لازم تنسيق، اذا ما كاينش تنسيق ما درنا والو، لازم تنسيق. وان شاء الله بربي الجمعية هذه الفرصة تاعنا كي يكونوا نخدموا تحت الجمعيه، تحت اطار قانوني، تحت ناس ذات كفاءة عاليه، الناس الانسان اللي ما يعرفش ما تزيدش تكلخ له باذن الله، وتكون يا خويا كيما نقولوا قدام الناس كامل تشوف يا خويا، تكون عندها مصداقية وعلى المباشر كاش حاجة تاع دارقه ولا. وان شاء الله بين الناس كتولي تربي مقان شابين، هذا هو ال plaisir، ماشي واحد يربي مقنين شباب وواحد يكلخ لهذا وواحد ما يعرفش لازم تسقم الامر هذا. لو واش قال خونا الياس؟ ها قلنا كلمة يا خويا، على الاقل قلنا كلمة. لا راك خايف كيما خونا ابراهيم المقروض صراك. صواني ما تهضرش عليا هكذا يا اخو، صواني صواني ما تهضرش عليا هكذا يا اخو. هاكا ابراهيم يا خويا، وهذاك يا ابراهيم ان شاء الله المقروض تاعك واش درت لنا فيه؟ هاني درك بديت نقرب. اسمع، عامين وثلاث، شحال عندي ما جيت سليم، شحال عندي ما جيت، شحال خاف عاودوا تلعب. انا والله بديت نشك يا خويا، ما انا فاني ما صغيرة قلت لك ما داروا، قلت لك كاين المقروض اللي كليته برك، حاجة ما كليتهاش، شوف مع المقروض يا خويا. ça fait plaisir تلاقاو مع خاوتنا يا خويا، بلاصة الله يبارك، بلاصة ما شاء الله. انا عند خاوتنا، عند الشريف، عند خونا سليم، عند خونا وليد، الله يبارك. هذه هي ناس البليده، وكيسموها البلاصة خويا سليم واد الخميس. بصح اليوم انا في الجماعة يا خويا سليم، هكا كون قلت كنت جينا بالخميس وانا بايتين، تبغي نبدلوا الاسم نكملوا نهار السبت وخلاص يا خويا. الله يبارك فيكم، يعطيكم الصحة ناس بليده، والله غير ça fait plaisir تلاقينا بكم، وان شاء الله بينا نعاودوها ان شاء الله. السلام عليكم، الله يبارك فيكم.